السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان. مرحبا بكم معنا في لايف جديد من بيجوتري طريقي. كيف ما عودناكم كنجددوا اللقاء بكم شاك سيمين هكا باش نبارطاجيو معكم لي زارتيكل جداد ولي موديل جداد و جيسبر يعجبوكم لي موديل اللي اختارينا لكم اليوم. دونك كيف ما قلت لكم مرحبا بكم معنا في اللايف ديال اليوم من بيجوتري طريقي، اللي كيف ما كتعرفوا حنا مختصين في صناعه وبيع الذهب 18 كارا، وكنديروا لا ليفريزون غراتويت في المغرب كامل. يمكن لكم تواصلوا معنا من خلال ارقام الفيكس او رقم الواتساب اللي هو 06 66 62 84 17 او لا رقم الفيكس 05 22 83 83 10. دونك مرحبا بكم معنا. كيف ما كتعرفوا حنا كنتواجدوا في كازابلانكا اكزاكتومون في شارع الفيدا قصريه المجرى، ورقم المغازان ديالنا 36. دونك مرحبا بالناس اللي عاد كيلتحقوا بينا، وفي انتظار يلتحقوا بينا باقي لي كليون غادي عاد باش نبداو نشوفوا لي زارتيكل اللي اختارينا لكم اليوم. دونك كيف ما عودناكم تتكون اون كوليكسيون مختلفه ما بين الثقيل والخفيف. كاين دي زارتيكل البلدي، كاين الرومي. دونك ان شاء الله اليوم عاوتاني نرضيو جميع الاذواق. في انتظار يلتحقوا بنا باقي الناس، وجدنا دي زارتيكل اللي خفافين و افيك دي بري ريزونابل كيتلبسوا بور شاك جور. كنتمنى انهم ينالوا اعجابكم. في انتظار كيف ما قلت لكم انه يلتحقوا بنا باقي الناس هكذا باش نشوفوا لي موديل اللي عندنا اليوم. وبالنسبه للجداد، الناس الجداد اللي معنا في اللايف اللي اول مره يشاهدوا معنا اللايف، كنبغي نقول لهم مرحبا بكم معنا. وبالنسبه للناس اللي ديما كيتابعونا كنبغي نقول لكم ما كرهتش انكم تبارطاجيو لو لايف او ماكسيموم هكا باش يشوفوه كاع الناس ويقدروا يستافدوا من العروض ديالنا. دونك نبداو لي زارتيكل ديالنا على بركه الله. غادي نبدا معكم بلي غورميت الخفاف اللي تيتلبسوا بوغ شاك جور، اولا تنبغيوهم تنحتاجوهم هكا بوغ دي كادو اولا على حساب. دونك فوالا البروميير موديل كيف ما كتشوفوا معايا هاد الغورميت هادي اللي تجي اون نور جون مخدومه بهاد السنيسله هادي اللي تجي هكا رقيقه بالنسبه للناس اللي تيبغيو هكا دي موديل تيجيو خفافين في اللبسه ديالهم. فيها هاد لي تروك هذا من هنا تيجي داير ومخرم، وفيها هاد لي دو بول هادو ديال الذهب من الجناب، ولتحت كيف ما كتشوفوا معايا تيجي لانو باش كنسدو فيها هاد الخميسه هادي اللي كتجي في كاع لي غورميت. دونك فوالا لو موديل ديال الغورميت كيف ما كتشوفوا معايا، وحتى لو بري ديالها راه تري ريزونابل. الثمن ديالها 650 درهم، حيت كيف ما كتشوفوا معايا راها خفيفه. دونك 650 درهم هو الثمن ديال هاد الغورميت هادي. الا عجبكم الموديل ما عليكم غير ديروا ليه سكرين وكونتاكتيونا في الخاص. وكيف ما كتعرفوا راه فيهم بزاف ديال لي موديل حتى هما في هذا لو ستيل هذا كيتكون فيهم هكا دي تريك الوسط، وهاد لي دو بول هادو ديال الذهب من الجناب. دونك كيف ما قلت لكم كاين بزاف ديال لي موديل. الا كنتو انتريسي غير تواصلوا معنا في الخاص اولا صيفطوا لنا ميساج واتساب على الرقم 06 66 62 84 17، وان شاء الله انا نصيفط لكم لي موديل وراه كلهم لو بري ديالهم 650. ابري غادي نشوفوا لا دوزيام غورميت اللي حتى هي تجي هكا خفيفه في اللبسه ديالها. فوالا هذه تجي شويه عامره في هذا الموتيف هذا من الوسط تيجي عامر. دونك فوالا الموديل ديالها تيجيو فيها هاد ثلاثه ديال لي تروك. الوسطاني تيجي كبيبر شويه، فوالا حتى هو تيجي مخرم من الوسط فيه شكل وريضه، وهادو اللي في الجناب تيجيو شويه صغارين عليهم، وحتى هي فيها هاد لي دو بول ديال الذهب من الجناب. فوالا كتجي وحده لتحت ووحده الفوق، وفيها حتى هي هاد الخميسه هادي من التحت. دونك فوالا الموديل ديالها كيفاش تجي، حتى هي تجي حلوه وزوينه في اللبسه ديالها، والثمن ديالها حتى هو مناسب، حتى هي تدير 750 درهم. دونك الكورميت الاولى اللي شفنا فيها غير موتيف واحد الثمن ديالها 650، والكورميت الثانيه اللي فيها 3 موتيف لو بري ديالها 750 درهم. دونك فوالا هذه حتى هي الا عجبكم الموديل ديالها وكنتو انتريسي به ما عليكم غير ديروا ليها سكرين وابري كونتاكتيونا في الخاص. دونك مرحبا بالناس اللي عاد كيلتحقوا بنا في اللايف، تنبغي نقول لهم مرحبا بكم معنا في اللايف ديال اليوم من بيجوتري طريقي. دونك فوالا الموديل ديالها. ابري غادي نشوف معكم
لي كوليي اللي تيتلبسوا هكا حتى هما خفافين بوغ شاك جور، بحال هذا اللي لابسه انا فرانقي، اولا هادو اللي غادي نبارطاجي معكم دابا، اللي كيف ما كتعرفوا راهم تري طوندونس، تيجيو فيهم هكا هاد لي تروك هادو، هاد لي موتيف هادو تيجيو هكا خفافين في الجناب، تيجيو سيباري باش تيجيو معمرين العنق. دونك فوالا لو موديل ديالها حتى هي تجي مخدومه بسنيسله رقيقه، سنيسله فرصه تيلمون رقيقه، كتجي خفيفه في اللبسه ديالها وحلوه، تقدر تلبس بوغ شاك جور. فوالا الموديل ديالها تيجي زوين وحلو في اللبسه ديالو. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد السلسله هادي هو 900 درهم. وكيف ما تنقول لكم راه حتى هاد لي موديل ديال هاد لي كوليه فيهم بزاف تشكيلات. شحال لكلو اييه لاله ام فاروق، مرحبا. انا غادي نبارطاجي معكم مازال لي بري ديال هاد لي بغاسلي اللي انا لابسه في يدي، غير خليك معنا في اللايف لاله ام فاروق وان شاء الله انا نقول لك الثمن ديالهم. لاله عيشه لي بغاسلي اللي في يديك بخي عافاك. اييه لاله عيشه كيف ما قلت لك، غير خليك معنا في اللايف، انا مازال غادي نتكلم على لي بغاسلي، وكاين بزاف ديال لي بغاسلي غادي نبارطاجيهم معكم اليوم. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديال هذا الكولي هذا 900 درهم، وراه حتى هو فيه بزاف ديال لي موديل، فيه دي موتيف مختلفين، كاين لي موتيف ديال القليبات اولا النجيمات اولا دي ديامون. دونك كاينين بزاف لي موديل فيهم. الا عجبكم هذا الكولي هذا ما عليكم غير ديروا ليه سكرين وابخي تواصلوا معنا في الخاص. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديالو هو 900 درهم. ابخي كاين هذا اللي حتى هو تقريبا بحالو لو ميم كونسيبت، كيختلفوا غير لي موتيف اللي فيه، تيجيو فيه هكا 5 ديال لي موتيف، 5 دائرات تيجيو هكا مخرمين اولا مشبكين كيف ما تنقولوا ليهم. فوالا الموديل ديالهم حتى هما تيجيو زوينين، مخدومه حتى هي بهاد السلسله هذه اللي تجي خفيفه ورقيقه. وبالنسبه للثمن ديال هادو ديال هاد السلسله هذه 1200 درهم. دونك 1200 هو لو بري ديال هاد الكولي هذا. فريمون تيجيو زوينين في اللبسه ديالهم. فوالا غنحاول نحطو على عنقي باش تشوفوا كيفاش تيجي. تيتلبسوا كاع، يقدروا يتلبسوا هكا قصارين حيت فيها لتحت فيها هاد لي زانو هادو ديال القياسات. دونك تقدري تلبسيها طويله اولا تلبسيها قصيره على حسب لو شوا ديالك. وفيه حتى هو هاد الخميسه هادي من جهه الفيرما. دونك كيف ما قلت لكم لو بري ديال هاد الكولي هذا 1200 درهم. ابري كاين هاد الكولي هذا اللي انا كيف ما قلت لكم لابسه في عنقي، تيجيو فيه هكا هاد القليبات هادو سيباري، تيجي واحد عامر وواحد خاوي. فوالا الموديل ديالها تجي كلها عامره، وتا هي تقدر تلبس قصيره على حسب لو شوا ديالكم. فيها تا هي لي زانو من اللور. لو بري ديالها 3000 درهم. هذه حتى شويه ثقيله، وهاد القليبات اللي تيجيو عامرين تيجي ليبيسور ديالهم عريض شويه، داكشي علاش. دونك لو بري ديالها كيف ما قلت لكم 3000 درهم. الا عجبكم الموديل ما عليكم غير ديروا ليه سكرين. وهادو راه سي دي موديل باي بيجوتري طريقي، دونك حنا اللي تنخدموهم سور كوموند على حسب لي موتيف اللي بغيتو. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديالها هو 3000 درهم. ابري كاينه هذه اللي تيجي الموديل ديالها شويه ديفيرون. فوالا كيفاش تجي بحال وحده في قلب وحده، فيها هاد لي موتيف هادو ديال النجيمات. تجي وحده نجيمه صغيره في قلب النجيمه الكبيره، والفوق تيجيو فيها هاد لي دوغوت هادو من الجناب، تيجيو زوينين، تيجيو مزيانين. وحتى هي مخدومه بهاد السلسله فرصه اللي تجي رقيقه وتجي خفيفه في اللبسه ديال هاد الكوليه هذا كيف ما كتشوفوا معايا. يتلبس حتى هو بوغ شاك جور، وفيه حتى هو لي موديل كاينين حتى هو قليبات اولا هكا بزاف لي موتيف. وهاد لي غوت هادو اللي تيجيو من الفوق حتى هما تيعطيو منظر زوين في اللبسه ديالو. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد الكوليه هذا حتى هو 900 درهم. دونك 900 درهم هو لو بري ديال هاد الكولي. فوالا نقادو باش تشوفوا، باش الا بغيتو ديروا له سكرين. شكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم، ومرحبا بالناس اللي عاد كيلتحقوا بينا في اللايف. مرحبا بكم معنا كاملين. دونك كيف ما قلت لكم لو بري ديال هذا الكولي هذا 900 درهم. ابري
عندنا هاد لو كولي هذا اللي تيجي تا هو على هاد الشكل. دونك حنا اليوم حاولنا نقدموا كوليكسيون اللي تكون مختلفه في لي كوليي و افيك دي بيتيت بري و تيكونوا شويه دي موديل ديفيرون. دونك فوالا هذا الموتيف ديالو تا هو كيفاش كيجي. هذا سي ان بوندونتيف، دونك تقدروا تاخذوا لاشين و حيت فيها البوندونتيف ماشي لاصق، دونك تقدروا تشونجيوه على حساب الموتيف اللي بغيتو. هذه كيجي فيها هذا البوندونتيف هذا تيجي رون وسيرتي من الجناب وخاوي من الوسط وسنيسله حتى هي فرصه كيف ما كتشوفوا معايا. تتجي رقيقه وحلوه في اللبسه ديالها، خفيفه بوغ شاك جور. دونك بالنسبه لثمن هذا الكولي هذا 1100 درهم. انا غادي نحاول نحلها باش تشوفوا الطول ديالها. دونك فوالا هذا هو الطول ديالها كيفاش كتجي في اللبسه ديالتها. فريمون كتجي حلوه وخفيفه بالنسبه للناس اللي تيبغيو هكا دي تريك سامبل. دونك كيف ما قلت لكم لو بري ديال هذا الكولي هذا اللي فيه هذا البوندونتيف هذا غون وسيرتي من الجناب، لو بري ديالو 1100 درهم. دي بوكل دوغي ا ميتر تو لي جور سيل فو بلي ميرسي. اييه لاله رجاء مرحبا، خليك معنا في لايف، مازال غادا نبارطاجيو دي موديل ديال لي بوكل. وإلا كنتي انتريسي بدي زوطخ موديل غير كونتاكتينا في الخاص وان شاء الله نصيفط لك لي موديل افيك لي بري ديالهم. دونك ابري كاين هاد الكولي هذا اللي تيجي فيه هاد البوندونتيف هذا على هاد الشكل. فوالا الموديل ديالو كيجي فيه هاد لو ترو هاد الجناب وتيجي هكا بومبي كله كيجي اون اور جون. فوالا الموديل ديالو حتى هو تيجي حلو وزوين في اللبسه ديالو، حتى هو بهاد السنسله هادي فرصه اللي رقيقه تتلبس بوغ شاك جور. فوالا الموديل ديالو فريمون تيجي زوين في اللبسه ديالو. وبالنسبه للثمن 1300 درهم. دونك 1300 هو لو بري ديال هذا الكولي هذا. الا عجبكم الموديل ديالو ما عليكم غير ديروا ليه سكرين وابري كونتاكتيونا في الخاص. دونك فوالا الموديل ديالو تيجي على هذا الشكل هذا وكيف ما قلت لكم الثمن 1300 درهم. ابري غادي نشوف معكم لي باغ. غادي نبدا بهاد لا باغ هذا سوليتير اللي انا ديجا لابسه في يدي. فوالا الموديل ديالو كيفاش تيجي حتى هو فريمون تيجي تري سامبل وخفيف في اللبسه ديالو. فوالا هاد لا باغ بلون سي لوريجين ديالو اور بلون سي با ان رودياج. دونك فوالا كيفاش تيجي سيرتي. شوفوا الموديل ديالو. فوالا تيجي سيرتي هنا من الجناب من هاد لي دو كوتي وهنا الفوق تجي فيه هاد الحجيره هادي شويه طالعه. فوالا كيفاش كيجي في اللبسه. وبالنسبه للثمن ديال هاد لاباغ هذا 1700 درهم. دونك 1700 درهم. وكاين مازال في لي باغ سوليتير كاين مازال جوج ديال لي موديل. كاين هذا اللي تيجي اون نور جون. فوالا تا هو تيجي سيرتي من الجناب وفيه هاد الحجره هادي تجي شويه طالعه وفيها حتى هي سيرتي بالحجر. وهذا اللي اون نور روز تيجي سامبل من لي كوتي ديالو وفيه هاد الحجره هادي كاري من الفوق. فوالا كيفاش تيجي. دونك انا غادي نحاول نلبسهم في يدي باش تشوفوا لي موديل ديالهم بثلاثه. دونك فوالا كيفاش تيجيو في اللبسه ديالهم فريمون حلوين. دونك كيف ما قلنا السوليتير لي اون نور بلون الثمن ديالو 1700 درهم. وهذا اللي تيجي اون نور جون الثمن ديالو 1400 درهم. وهذا لو تروازيام اللي تيجي اون نور روز الثمن ديالو 1400 درهم. دونك قلنا 1700 1400 1400. دونك فوالا لي موديل ديال لي باغ سوليتير. فوالا الا عجبوكم لي موديل ما عليكم غير ديروا لهم سكرين. وكيف ما قلت لكم راه كاين بزاف ديال لي موديل في لي باغ سوليتير اولا لي باغ د مارياج.
اولا لي دومي اليونس. بالنسبه للبنات اللي انتريسي ما عليكم غير تكونتاكتونا في الخاص، وان شاء الله نصيفطوا لكم لي موديل افيك لي بري ديالهم. كاين عندنا ان اوتر باغ سوليتير، هذا اللي تيجي شويه كبير في لو موديل ديالو، تيجي كله سيرتي من الفوق. فوالا كيفاش داير في الخدمه ديالو. هذا تا هو كرياسيون باي بيجو تري طريقي. فوالا هذا راه ديسپونيبل او ماغازان فلور جون او فلور بلون. كيف ما قلت لكم تنصيبوه سور كوموند على حساب القياسات ديالكم. دونك فوالا انا غادي نوريكم كيفاش تيجي في اللبسه ديالو. فوالا فريمون تيجي عاطي العين وزوين في اللبسه ديالو. هذا يقدر يتلبس غير بوحديتو. بالنسبه للناس اللي تيبغيو دي سولي يجيو كبارين اولا دي باغ مارياج يجيو كبارين. دونك هذا راه فريمون تيجي زوين في اللبسه ديالو. فوالا وبالنسبه للثمن ديالو 6000 درهم، باسكو فريمون ثقيل في لو بوا ديالو، داكشي علاش. وحتى السيرتي ديالو راه خدمه ديال اليد، دونك ما تخافوش منه انه يطيح لكم الحجار اولا شي حاجه. دونك حتى السيرتي ديالو والخدمه ديالو متقونه. فوالا الديزاين ديال لا باغ. دونك غادي نحاول بعد باش ما تبانش ليماج فلو. فوالا تيجي هكا منقوش من الجناب من لي دو كوتي. حتى الاليونس ديالو تيجي عامر ومتين. فوالا الخدمه ديال لا باغ. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديالو 6000 درهم. الا عجبكم الموديل وكنتو انتريسي بيه ولا بغيتو نصيبوا لكم واحد في القياس ديالكم، كيف ما قلت لكم غير كونتاكتيونا في الخاص اولا ان ميساج واتساب في النيميرو اللي راه ديجا ايبانغلي عندكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير. ابري غادي نشوف معكم لي براسلي. بالنسبه للناس اللي يسولوني على لي براسلي ديال الكلو اولا هاد البراسلي الفيس، دونك فوالا لي موديل ديال لي براسلي. كاين عندنا هاد البراسلي 20 كليف اللي تيجي اون نور روز، وهاد لو كلو اللي تيجي سيرتي من هنايا من الجناب وتجي فيه لا فيرميتور من هنا من الفوق. وكاينين حتى لي كلو اللي كنصاوبوهم تتكون فيهم الفيرميتور من الجنب بهذاك الويت. دونك على حساب حنا كنصايبوهم سور كوموند على حساب لو شوا ديالكم. وهاد لو براسلي ديال الفيس اللي تيجي اون نور جون. فوالا لي موديل ديالهم كيفاش تيجيو في اللبسه ديالهم. كيف ما كتعرفوا راه تيجيو زوينين وحلوين في اللبسه ديالهم، سورتو الا تلبسوا بثلاثه. كاين الناس اللي تيبغيو يلبسوا غير جوج اولا غير واحد، دونك لو شوا تيبقى لكم. كيف ما قلت لكم هاد لي بغاسلي هادو تنخدموهم سور كوموند على حساب القياسات ديالكم وعلى حساب البودجي ديالكم وفي الذهب اللي بغيتو. كنخدموه في فلور روز، فلور جون، فلور بلون، دونك على حساب لو شوا ديالكم. بالنسبه للثمن ديال هاد البغاسلي ديال 20 كليف اللي قلت لكم اون نور روز، الثمن ديالو 8400 درهم، دونك 8400. الثمن ديال هاد البغاسلي ديال الكلو اللي تيجي هكا اون نور بلون تيجي سيرتي، الثمن ديالو 8200 درهم، دونك 8200. والثمن ديال البغاسلي ديال الفيس اللي هكا تيجي اون نور جون 7200 درهم، دونك 7200. وكيف ما قلت لكم هادو راه تنخدموهم سور كوموند على حساب البودجي ديالكم وعلى حساب القياسات ديالكم. مي نورمالمون لو بري ديالهم تيبدا ا بارتير دو 4500 و 5000 وانتم طالعين على حساب الغراماج اللي بغيتو. دونك كيف ما قلت لكم 8400، 8200 اي 7200. كاين عندنا ان اوتر بغاسلي اللي تيجي على هاد الشكل هذا، هو اون نور بلون، تيجي هكا تالمون سامبل وعامر. فوالا الخدمه ديالو تيجي عريض، تجي هاد لابارتي عريضه وهاد لابارتي غادي تيديغرادا غادي وتيضعف. دونك الفيرموار ديالو كيتسد حتى هو من الجنب. فوالا كيفاش يتحل. والفيرموار ديالو تيجي فيه هاد الويت هذا من الجنب تيجي بلو سيكوريزي، والفوق تجي فيه هاد الكروه هادي اللي تجي سيرتي بالحجر. دونك فوالا الموديل ديالو تالمون تيجي ثقيل وعامر وباين في اللبسه ديالو. بالنسبه للثمن ديال هاد البغاسلي هذا 11600.
دونك كيف ما قلت لكم ثقيل في لو بوا ديالو، داكشي علاش وعامر من الداخل، وحتى الخدمه ديالو كيف ما كتشوفوا راه متقون والذهب كيفاش تيبان نقي. دونك الثمن ديال هذا البغاسلي هذا 11600. وكاين حتى لاباك ديالو اللي حتى هو لو ميم موديل، تيجي حتى هو سامبل وفيه هاد الكروه هادي سيرتي. فوالا كيفاش تيجي في اللبسه ديالو. هادو تيمشيو اونصومبل، اولا لاباك بوحديتو والبغاسلي بوحديتو على حساب اللي بغيتو. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد الخاتم هذا 5000 درهم، حتى هو تقريبا لو ميم كونسيبت بحال البغاسلي، تيجي ثقيل في لو بوا ديالو، تيجي متين. فوالا العرض ديالو تيجي تالمون عريض. وكيف ما قلت لكم الثمن ديال لاباغ 5000 درهم، والثمن ديال البغاسلي 11600 درهم. دونك فوالا الموديل ديالهم بجوج. الا عجبكم هذا الارتيكل يمكن لكم ديروا ليه سكرين، اولا الا بغيتو نصيبوه لكم سور كوموند في القياس ديالكم وفي الغراماج اللي بغيتو. هادو راهم شويه ثقالين، داكشي علاش داير الثمن ديالهم هكا. الا بغيتو نصيبوهم لكم في البيدجي ديالكم ان شاء الله مرحبا افيك غون بليزير. لاله هند، السلام، فوتر ادريس سيل فو بلي. اييه لاله هند، اولا شكرا بزاف على الكومونتير ديالك ومرحبا بك معنا في اللايف. وبالنسبه لادريس ديالنا راه حنا كنتواجدوا في كازابلانكا اكزاكتومون في شارع الفيدا قصريه المنجره، ونيميرو المغازان ديالنا 36. بالنسبه لاله هند الا كنتي اور كازا وما عرفتيش فين بالضبط كاينه قصريه المنجره وبغيتي تجي عندنا، غير كونتاكتينا في الخاص، صيفط لنا ان ميساج واتساب وحنا نصيفطوا لكم اللوكاليزاسيون. دونك نيميرو الواتساب ديالنا راه ديجا ايبانغلي 0666 62 84 17. مرحبا بك عندنا لاله هند. وإلا عجبك شي ارتيكل وبغيتيه كنتي سوا في كازا اولا اور كازا نقدروا نصيفطوا لك، راه كنديروا لا ليفريزون غراتويت. ابري غادي نكملوا مازال في لي باغ. دونك كاين هاد لا باغ هذا اللي تيجي هكا فيه هاد لو تروك الفوق ديال 20 كليف، تيجي هكا سيرتي، راه ديسپونيبل فلور روز او فلور جون. فوالا لاليونس ديالو تيجي سامبل وحتى في اللبسه ديالو تيجي زوين. فوالا كيفاش تيجي. وبالنسبه للثمن ديالو 1400 درهم. دونك انا غادي نحاول نقرب باش تشوفوا الموديل كيفاش داير. دونك الثمن ديالو 1400 درهم. ابخي عندنا هاد الخاتم هذا اللي كاين اللي كيسميه التخطيط اولا دقات القلب، تيجيو فيه هكا هاد لي تروك هادو